شباب. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. محاولة اقتحام الجيش لقرية عسيلي وتصدي له من قبل كتائب الجيش السوري الحر. الله اكبر. شو هذا العسكر؟ الله اكبر. لك لا يا اخي. ابطال كتيبة شهيد عبد الهادي العكاري يتصدوا لاقتحام الجيش على طريق العسيلي. روسيا بدها توصل. اجوا رجعوا على البيكاب، على البيكاب وعلى الهاي. سلقان وفوارغ. دق لي على البيكاب يا انس. البيكاب. الله اكبر، الله اكبر. سحبت سحبت انسحبت. وينها؟ سحبت، راحت على الطريق. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ابطال كتيبة شهيد. الله اكبر. الله اكبر. ابطال كتيبة شهيد يتصدوا الجيش. الله اكبر. نزل منه البيكاب. مين معه الروسي؟